السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الأعزاء، رمضان كريم. ضيفتنا اليوم في بودكاست أسف اليوم وهي فنانة ومبدعة مزجت بين الكتابة والفرشاة معا. ضيفتنا اليوم وهي السيدة والكاتبة حياة الحلاوي. حياة الحلاوي هذه الفنانة هي من بيت وطني، بيت من لا يعرف أبوها إبراهيم الحلاوي، وهو مناضل ومقاوم قامة كبيرة، قاوم فترة الاحتلال الفرنسي كذلك، وهي نشأت في بيت فني كذلك. ضيفتنا اليوم كما قلت هي حالة استثنائية في هذا اللقاء البهي الذي نجري مع فنانتنا. سوف نتحدث عن مسارها الفني كذلك. لحياة، مرحبا بك. أهلا وسهلا سي سعيد، كيف الحال؟ الحمد لله. أنا جد سعيد أني متواجد معك في هذا اللقاء، خصوصا في هذا المركز، في هذه القاعة التي تعبق بالتاريخ والتراث. اللحيات في البداية لابد من السؤال روتيني، هو نريد منك أن تعرفي نفسك بنفسك. شكرا سي سعيد على هذه اللحظة الجميلة اللي تلاقيت بك. السيدة حياة الحلاوي، فنانة تشكيلية، كاتبة، مزدادة بدرب سيدي عبد الكريم بأسفي. نعم. كيفاش كانت البداية ديالك مع الفن، مع الإبداع؟ بداية ديالي منذ القدام، لأن تأثرت بواحد الأخ ديالي كان فنان كاريكاتور. نعم. وتأثرت به وتأثرت بالجو ديال العائلي، لأن كل شيء كيهتم بالفن وبالمسرح بالموسيقى. وتأثرت بهذا الجو هذا. الوالدة ديالك كانت هي؟ الوالدة ديالي كانت تدير الصوف والألوان، وعشت وسط هذوك الألوان. الأب ديالك كان كيدير له؟ الأب ديالي كان كيهتم بالسينما والموسيقى. نعم. إذا في هذا الجو. الأخت ديالي كانت تهتم بالمسرح. نعم. احنا كنهتموا بالكتاب، بالفن، بالقراءة، بجميع أنواع ديال الفن. أنت ازدادتي في المدينة العتيقة بمدينة تسفي. مدينة العتيقة. شنو هي الذكريات اللي عندك حول المدينة؟ ذكريات جميلة، ذاك الزمن الجميل. مثلا كيفاش كانت؟ مثلا عشت في مدينة عتيقة اللي كلها كانت كتعطيك واحد الإلهام للحياة. كان وحدنا، يعني كان فيها تعايش. نعم. مع اليهود. كان فيها كتشم فيها ريحة الرطوبة، ريحة أعبق التاريخ، في الدروب ديالها، في المآثر ديالها، في التراث ديالها. نعم. تشبعت بهاد الأماكن. نعم. لحياة أنت كبرتي في بيت وطني. أبوك كان مناضل كما جاء في المدينة، كان نقابي كبير. لا يمكن أن نتحدث عن التاريخ ديال النضال في مدينة تسفي في فترة الحماية بدون أن نذكر المرحوم إبراهيم الحلاوي. كان نعم. مناضل، كان بحار. نعم. المهنة ديالو كانت بحار، كان مناضل. نعم. كان من مؤسس ديال الاتحاد المغربي للشغل. نعم. وعشت معاه هذه الفترة، عشتها معاه. نعم. إذن دازت فترات عصيبة جدا. نعم. بحيث أنا كانت عندي سنة في العمر ديالي، وكان هو مسجون في الصويرة. نعم. وكانت الوالدة كتديني صغيرة عنده. ما بين صويرة وأسفي، كل مرة حنا غاديين عنده، وعشت هذه المرحلة أنا معاه. إذن عطفا على هذا الشيء اللي قلنا، واش هاد الحياة، هاد البيئة اللي عشتي والإنسان ولو بيئتي ما أثرتش عليك في مسارك الفني، في الكتابات ديالك، في اللوحات التشكيلية؟ بالعكس عطتني واحد الشحنة قوية. ولأن كنشوف داك الوالد، داك الرجل القوي، داك المناضل، بالعكس عطتني شحنة قوية. نعم. باش تغلب على الصعاب، على القراءات. فعلا. نعم. الحياة أنا كنشوف في، ربما كنشوف في اللوحات ديالك أنك واحد العدد ديال الوجوه في اللوحات،
واش هذا راجع إلى ما كاين ما هو موضوعي مع والدتي ما كيتدخلش؟ لا فعلا كاين، فعلا لاحظتي بعض الوجوه في اللوحات ديالي. هذيك الوجوه انا ما كنعتبرهاش، هذيك الوجوه بحال الحياه والزمان، بحكم العمل ديالي اللي كنت كنشتغل فيه. كانوا الناس كيجوا عندي تطرحوا قضايا اجتماعيه بحال هذيك الوجوه الاجتماعيه اللي كنت انا كنعيشها معاهم. وجوه مختلفة الحكايات، في الرؤية ديالها، الروايات مختلفة ديال المعاناة. نعم. وجسدتها في ديك اللوحة. فين كتوجدي ذاتك، واش في الكتابة ولا في اللوحات؟ لا في اللوحات، في الفن التشكيلي. علاش بالضبط؟ في الريشة والرسم. علاش بالضبط فيه؟ هي الملاذ ديالي، هي اللي كنلقى فيها حياتي، هي اللي كنلقى فيها الرؤية ديالي للحياة، الاستمرارية، الجمالية الحياة. نعم. الحياة انت شاركتي في واحد العديد ديال المعارض وديال الملتقيات وحزت على واحد العدد ديال الجوائز. اش ممكن تقول لنا بعد هذه الحصيلة؟ شاركت في عدة مهرجانات، سواء داخل الوطن أو خارج الوطن. خارج الوطن غير باللوحات ديالي. نعم. أنا ما عمرني مشيت، غير اللوحات ديالي اللي كانوا. نعم. هاد المهرجانات عطاوني واحد الشحنة تاني أكثر، ثقافة فنية أكثر، تعرفت على مبدعون أكثر، تعرفت على فنانين اللي هما أكبر. نعم. الحياة كيفاش كتشوفي المرأة الولوج ديالها للميدان ديال الإبداع والفن والثقافة الشغل فيه؟ المرأة الحمد لله وصلت واحد كاينين مبدعات، كاينين مبدعات اللي عطاو الكثير واللي باقين تيعطيو، خص غير يآمنوا بالإبداع ديالها. مثلا على المستوى المحلي متين تاسفي، شكون من الفنانات اللي كتذكري؟ كنتذكر المرحومة زينب أجبار اللي هي أيقونة الفن التشكيلي في آسفي. وتا هي من الوسط اللي عشت فيه كله، يعني كلهم فنانين تبارك الله. نعم. أخوتها وأخواتها هي الله يرحمها. إذا الوسط الفني للعائلة هذا البيئة كتساعد، هي كتعطي واحد كتساعد مساعدة كبيرة للفنان. نعم. لحيت أرجع بك المؤلفات ديالك. أول الإصدار ديالك كان حول الزجل حكاية وردة اللي هي كتحكي معاناة ديال اجتماعية. مسألة علاش كتبتي الزجل بالضبط، مشيت للشارع؟ الزجل بالضبط لأنه كيعجبني أولا الزجال، وعشت يعني مع الناس اللي كانوا مع الملحون. نعم. الوسط اللي كان خصوصا كان فيه الملحون. نعم. الطرب الأندلسي ونظم الكلام. كانوا الناس كنظموا الكلام، دوك الحرفيين بحكم نعم. المدينة العتيقة كتسمع كل واش تيقول. نعم. وكنت تعجبني ديك الألفاظ الزوينة اللي كانوا كيقولوا. حتى الزوايا كانت. والزوايا أنا عشت نعم. مع كان الوالد حمدوشي. كنت كنمشي معاه للزاوية وكنت كنتشبع بدوك الكلام ديال الزواوي. نعم. مع الأسف ما بقاوش الزواوي عندنا في آسفي. كنتمناو يرجعوا. الحياة بخصوص المرأة، واش كتشوفي أن كاين الفنانات على مستوى الساحة الثقافية في المغرب؟ كاينين. واش كاين واحد الاهتمام، واحد العناية بهم، ولا كيعيشوا واحد الأزمات ديال؟ لا كاينين فنانات، ولكن مع الأسف ما كاينش اهتمام، ما كيهتموش بهم. نعم. كاين إقصاء، نوع من الإقصاء. الوسط الثقافي والوسط الفني ما متيحش الفنانات. نعم. بخصوص قضية ديال أنا كنشوف بلا واحد العدد ديال الفنانات أو الفنانين بصفة عامة على المستوى المحلي والمستوى الوطني أنهم عندهم واحد النوع من الإحباط. واش فهمتي؟ فعلا. كيفاش ممكن تشجعوا هذه الفنانة
ونعطيهم واحد الجرعه ديال الامان. كيفاش يمكن لنا نشجعوهم؟ خاص الاهتمام من طرف المسؤولين، جهه الوصيه، خاص الوسط يتيح لهم واحد الوسط اللي يمكن يتجمعوا فيه هذوك الفنانين والفنانات ويتبادلوا الاراء ويتبادلوا الافكار ويتبادلوا بزاف. حنا ما عندناش في كنتجمعوا مع الاسف في غياب قاعات ديال العرض، قاعات ديال الثقافه، قاعات ما عندناش للاسف. مع الاسف هذه من الاكراهات اللي كيعانوا الفنانين على المستوى. من الاكراهات. نعم. وحتى الثقافه ما تعطوهاش واحد الاهتمام كبير. صح. واش ممكن الفنان مثلا يعيش على اللوحات ديالو الفنيه ولا على الكتابات ديالو؟ لا ما يعيش على لا مع الاسف لا. الاصدار ديالك الاخير هو هذا ثاني ابطال من الالم والحياه. هذا ثاني اصدار. ثاني اصدار السيره الذاتيه. السيره الذاتيه كلها الالام، ديما الالم حاضر ديما. فهمتي واحد النظره نقدر نقول لك انا واحد النظره ماشي متشائمه، واحد النظره سوداويه. كيفاش؟ لان اي حاجه عشتها من الصغر ديالي الان الا فيها بعض الالام، مثلا ديال الوالد. هنا كنتكلم على الوالد بزاف. لانك تاثرتي به بزاف. الوالده يعني الاخ ديالي، عشت واحد الالام بين وسط العائله. نعم. اذا السيره الذاتيه. كتاب جميل. هذا الكتاب جمعت فيه يعني الكتابه والشعر والفن التشكيلي. نعم. دويت على المراحل اللي مريت منها من الصغر ديالي لحد الان. نعم. كاين شي تشجيع في هذا المجال ولا والو؟ لا ما كاينش تشجيع مع الاسف. للاسف ما تشجيع لا. المهم انا كتبت، المهم حملت القلم وكتبت وقلت داكشي اللي انا كنحس به. عبرتي به. صادق. نعم. ودرت واحد البصمه في الحياه. الحياه في المواقع التواصل الاجتماعي كنشوفوا واحد الكتابات اللي هي واحد الاسهاب ديال العديد ديال الكتابات اللي هي فيها ما هو كنشوف انا ما هو جيد قليل وما هو رديء كثير. وفي هذه المواقع التواصل الاجتماعي كنشوفوا بالله واحد العدد اللي يدعون الابداع. واش ما كتشوفيش ان وهم ليس بمبدعين؟ نعم. وليس كل مبدع، وليس كل فنان، وليس كل سينمائي إلى آخره. مع الأسف هذا التواصل الاجتماعي اللي بانوا ناس ما مبدعين ما حتى شي حاجة وكسروا دوك الناس اللي هما مبدعون. نعم. كيقلبوا على الشهرة، على الفلوس، التفاهة والشهرة. نعم. الشهرة ديال الكتب، الشهرة ديال نعم. مع الاسف. اذا هذه المساله ديال مواقع التواصل عندها واحد السلبيات ديالها اكثر من الايجابيات. عندها السلبيات اكثر من الايجابيات. رغم ان كنشوف ان في واحد الجانب اخر كنشوف بان هذه القضيه ديال مواقع التواصل الاجتماعي هي كسرت واحد الحدود ديال الجغرافيا. بالنسبه لك انت الحياه ممكن فيها سفير تواصلي مع كاتب في العراق، في سوريا، في هذا، في الشرق كامل. هذه ما بقاتش الحقوق. ولكن مع الأسف ما زلت نقدروا المبدع الحقيقي، ما زلت كنقدروا الكتاب. نعم. ما زلت كنقدروا القلم الجيد. كنتمنى يرجع هذا الشيء. كنتمنى انا كيحوز في قلبي اني ما كنلقاوش مكتبه داخل المدينه. ما تضرني قلبي الا ماشي قاعة السينما ما كاينش مسرح، ما كاينش مكتبات، المسرح تأطير المسرح ما كاينش للاسف. الحياة كيفاش كتشوفي الحياة الساحة التشكيلية في المغرب؟ واش ناي بخير ولا شويه؟ لان الطالح غلب الصالح. صح. حتى هما في كاين الزواير، كاين بزاف د الحوايج. المبدع الحقيقي تخلط مع المبدع اللي ماشي حقيقي. اصبح كل شيء اختلط الحابل بالنابل. للاسف. ارجع معك الكتابات ديالك.
كاين شي ديوان شي كتابات؟ كاين واحد في قيد الطبع، واحد الكتاب قيد الطبع كنهضر فيه على التراث ديال آسفي بالدارجة. مزيان. يعني انا فكرت باش نكتب كتاب كله بالدارجة تيحكي على التراث آسفي وتقاليده على شكل نظم، على شكل نظم. جميل. وهذه التجربه ما كتشوفيش؟ نعم. ما كتشوفيش انها تجربه شويه مغامره صعيبه؟ مغامره صعيبه، ولكن صممت باش نديرها ان شاء الله. راه قرب يخرج الوجود. كنتمنى يكون في الناس تقبله. جميل. شي عادات قديمه حتى بالكلمات ديالها، حتى بالالفاظ ديالها اللي كانوا الناس كيداونوها كتبتها وعشتها انايا. على الاقل التوثيق هذا الجانب مهم. بعض الكلمات اللي كتقال في مدينه آسفي اللي كتقال، لان كاين واحد العدد ديال الكلمات اللي انقرضت ما بقاتش. انا وضفتها في هذا الكتاب ديالي اللي هو بعنوان ذوق الغايه. ذوق الغايه، هذه اللغه اللي تنقول انا خاصك تقراه الذوق شنو المعنى ديالو. جميل. لحيت انت دابا كتمارسي كتعلمي الاطفال المعاقين ذوي الاحتياجات الخاصه، ياك؟ انا كيفاش ما كتلقاش واحد الصعوبه في التعامل؟ قربت نخرج التقاعد من الاداره، فكرت على انني منين نخرج ما نجلسش في الدار، ندير شي عمل الخير. وفعلا التجأت لمدرسه. كنت يعجبوني الاطفال المعاقين، انني ندير معاهم شي عمل ونعلمهم الرسم. الفضل كيرجع لواحد السيد صديق ديالي توريت، الاخ المسرحي توريت عبد الجبار، لانه كان كيشتغل في مدرسه المعاقين بالثانيه، وهو اللي اقترحني. وفعلا مشيت عندهم، خدمت معهم مده 4 سنين وما يزيد. وكان واحد العالم رائع مع الاطفال. لقيت ذاتك معاهم؟ لقيت ذاتي معاهم وتعلموا الرسم لدرجة أن درت معاهم مهرجانات خارج المركز. جميل. ولكن ملي جات فترة كورونا كانوا نقصونا احنا بعض المنشطين تما، مول المسرح، مول التشكيل، مول الرياضة، كانوا نقصونا نظرا لديك الظروف ديال كورونا. حزتي على واحد مجموعة ديال الشواهد استحقاق؟ وشنا كاعتراف وعرفان به؟ فعلا كاعتراف بالمشاركة اللي كنت كنشارك معاهم. انك الاحظ بان اغلبيه هاد الشواهد هي جاتك واحد الاعتراف جا من خارج مدينه آسفي. كان زاروني بعض الفنانين والنقاد من اوروبا. 24 تقريبا فنان اوروبي زاروني، ويعني وعطوا واحد التقييم لواحد ديالي، واعترفوا بان انني عندي مدرسه خاصه ديالي تاع الرسم، وقالوا لي بان كنتمي للمدرسه السورياليه والتجريديه من خلال اللوحات اللي قراوها واللي شافوها. نعم. انت عصاميه، دخلتي للفن بواحد لم اخضع للقيود ولا المدارس ولا اكاديميه، لمدرسه اكاديميه نهائيا. نعم. موهبه كانت عندي وخرجت. واش معنا نقدروا نقولوا بالله هذا كينطبق على ان الفن هو رساله لا وطن لا واش فهمتي؟ رساله عندها واحد التقييم كبير، خاص غير اللي يقدرها وتكون صادقه، ديك الرساله تكون صادقه. نعم. لان كما قلتي ان الرساله خاصها تكون صادقه، ان الفنان خاصو يعبر عن الواقع، وان الفنان هو الذي يعري عن اختلالات المجتمع. فعلا. واش هذه القضيه كان موجوده في اللوحات ديالك، في الكتابات ديالك، في الحمد لله كيكون هذا الهاجس حاضر عندك؟ الحمد لله كاين هذا الهاجس الحمد لله. لحياة الناس في ما فيهاش قاعة سينمائية، ما فيهاش قاعة ديال مع الأسف. كيفاش ما كتشوفيش هذا؟ ما فيهاش قاعة سينمائية. شنو النداء اللي ممكن توجهي؟ ما فيهاش قاعة العرض.
نعم. انا اتاسف كنزور المدن وكان كيبقى فيا اسفين لان ما فيهش قاعه العرض، وعندنا مبدعون وعندنا مع العلم ان كاين امكانيات في اسفي وعندنا كتاب وعندنا شعراء وشاعرات ممتازين، ولكن مع الاسف ما عندهمش شي محل ثقافي اللي كانوا يتجمعوا فيه ويعرضوا فيه نعم. جميع انواع الثقافه مع الاسف. نعم. خص المسؤولين يهتموا بهذا الجانب نعم. ديال المبدع هذا الابداع. مابقاش الثقافه هي واحد الطرف على الهامش، لا بالعكس هي راه يكون واحد الاهتمام. نعم. وغادي يلقاو غادي ملي تفتح الباب غيلقاو شي اشياء جميله عند المبدعون وعند. نحيد كلمه اخيره في هذا الميدان. سي سعيد كنشكرك على هذا اللقاء، وكنتمنى لكم مزيد من العطاء، المزيد من التقدم والنجاح. شكرا لك. الله يبارك فيك. شكرا. انا جيت سعيد كما قلت. هذه الفرصه نعم. باش نعبر ولو واحد الجزء من الشيء اللي كنحس به. الى هنا اكتفي بهذا القدر لان الوقت يداهمنا. الى اللقاء في ضيف جديد وحلقه جديده ان شاء الله.